مساء الخير أحبائي وأعزائي. لأول مرة في الحياة الكنيسة تعلن امرأة تكون قسا أو كاهنا زي ما بيقولوا، سالي عاجر كأول قسيسة. أعلن القس عماد حداد الرئيس المنتخب لمجمع الكنيسة الإنجيلية اللوثرية في الأردن والأراضي المقدسة بأن الكنيسة في استعداد أو تستعد لرسامة سالي عاجر، والتي أنهت مؤخرا دراسة الماجستير في ألمانيا، وهذه تعتبر أول امرأة محلية سيتم رسامتها كاهنة أو قسيسا لدى الكنيسة الإنجيلية اللوثرية في الأردن وفلسطين. كما أعلن حداد في تصريحات إعلامية له اليوم بأن المجمع الإنجيلي اللوثري قرر في عام 2006 الموافقة على رسامة النساء، ولسه ياما هنشوف. كما علمت البوابة نيوز بأن سالي عازر من المقرر أن تنتهي من تدريبها العملي في أكتوبر المقبل 2022 من ألمانيا، ثم تعود إلى موطنها الأصلي فلسطين لكي تتم مراسم رسامتها في يناير المقبل 2023. ولسه ياما الدنيا هنشوف وهتورينا. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير. صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. عندنا أخبار جميلة حلوة جدا، أخبار سارة وبصفة خاصة للإخوة المسيحيين. أول مسيحي يرأس المحكمة الدستورية العليا من هو؟ هو المستشار بولس فهمي. هذا المنصب اللي كان بينصبه المستشار علي منصور، اللي حكم البلاد بعد عزل مرسي وحل مجلس الشعب والشورى. أصدر الرئيس عبد الفتاح السيسي قرارا جمهوريا بتعيين المستشار بولس فهمي رئيسا للمحكمة الدستورية العليا اعتبارا من 9 فبراير الجاري. وتضمن القرار الجمهوري رقم 51 لسنة 22 تعيين المستشار بولس فهمي رئيسا للمحكمة الدستورية العليا بدرجة وزير، وذلك اعتبارا من 9 فبراير الجاري. المستشار بولس فهمي رئيسا للمحكمة الدستورية العليا الجديد هو رابع أقدم قضاة المحكمة حاليا، من مواليد أول يناير 1957، ويبلغ من العمر 65 عاما. عين بالنيابة العامة سنة 78، وتدرج في وظائفها حتى أصبح مستشارا بالاستئناف عام 1997، ثم رئيسا بالاستئناف عام 2001، وعين نائبا لرئيس المحكمة الدستورية العليا عام 2010، ثم خرج من تشكيلها بموجب دستور 2012 عائدا كرئيس لمحكمة استئناف القاهرة، ثم أعيد تعيينه نائبا لرئيس المحكمة الدستورية عام 2014. له العديد من المؤلفات والأبحاث، وسبق وأن عمل مستشارا فنيا لوزير العدل ومساعدا للوزير لشؤون التنمية المالية والإدارية، ورئيسا لمحكمتي جنوب القاهرة وحلوان الابتدائيتين. قرار جمهوري. وفي المحكمة الدستورية العليا شارك في إصدار العديد من الأحكام المهمة والتاريخية، كما أشرف على الأمانة العامة للمحكمة منذ أكتوبر 2014. وأكد النائب طارق رضوان إن مصر في عهد الرئيس السيسي دخلت تدخل عصرا جديدا في كل ما يتعلق بقضايا وملفات حقوق الإنسان، والترسيخ الحقيقي لمبدأ تكافؤ الفرص بين جميع المواطنين دون أي تمييز بسبب الدين أو الجنس أو أي سبب آخر، وهي المواطنة الحقيقية التي أنا أفتخر بها، وأن بجميع المصريين يتمتعون بحقوق متساوية، وأن الكفاءة وحدها هي معيار الترقي. موجها التهنئة للمستشار بولس فهمي الرئيس الجديد للمحكمة الدستورية العليا. شكرا لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي على قراراته الجميلة، قراراته التي ليس بها أي تمييز.
موضوع آخر: مذيعة الحدث اليوم: سأقضي وسأقاضي من اتهمني بفبركة مداخلة مجدي يعقوب. قالت الإعلامية نوران محمود مقدمة برنامج الحياة أحلى المذاع عبر الفضائية الحدث اليوم أن زميلها المذيع شريف عادل حرر محضر رقم 504 لسنة 2022 إداري قسم ثالث أكتوبر ضد شخص يدعى محمد جمال ويزعم أنه مساعد الدكتور مجدي يعقوب وينسق مع البرامج التلفزيونية لمداخلات الدكتور مجدي يعقوب على حد قولها. وأضافت نوران في تصريحات خاصة للقاهرة أن اتهامها بفبركة المداخلة أمر لا أساس له من الصحة وليست مسؤولة عنها، وأوضحت أنها لم تعلم حقيقة الأمر إلا بعد انتشار مقاطع من الحلقة على مواقع التواصل الاجتماعي وتداولها على المواقع الإخبارية، مشددة على أنها تحترم قرارات نقابة الإعلاميين وقناة الحدث اليوم وتكن كل الاحترام والتقدير للدكتور مجدي يعقوب. وأشارت مذيعة الحدث اليوم إلى أنها ستتخذ الإجراءات القانونية اللازمة حيال المنصات والمواقع التي تتناول القضية في سياق التشهير والإلقاء بالتهم قبل الانتهاء من التحقيقات الرسمية. خبر آخر وهو خبر ما يحزن جميع المصريين جميعا: 13 معلومة في اتهام محمد الأمين بالتعدي على فتيات دار الأيتام والاتجار بالبشر. هذا الإنسان البسيخ، هذا الإنسان الذي لا يحترم من هم الأطفال، هذا الإنسان الذي ليس لديه شفقة على الأيتام. أصدرت النيابة العامة بيانا بتفاصيل التحقيقات في بلاغ تقدم به المجلس القومي للأمومة والطفولة في 10 من شهر ديسمبر من العام الماضي بشأن ما نشر بأحد صفحات مواقع التواصل الاجتماعي من هتك المتهم محمد أمين عرض فتيات مقيمات بدار أيتام يمتلكها ببني سويف، والذي عرض 7 معلومات خاصة بالقضية وجاءت كالتالي: النيابة العامة تأمر بحبس المتهم محمد الأمين لاتهامه بالاتجار في البشر وهتك عرض فتيات بالقوة. النيابة: محمد الأمين استغل ضعف الفتيات الأيتام للتعدي عليهن جنسيا. أخصائية بالتضامن الاجتماعي تؤكد معاناة الفتيات من عدم الثقة والصدمة والقلق تجاه الأمور الجنسية. النيابة تستمع لشهادة نجدة الطفل بالقومي للطفولة بشأن اتهام محمد الأمين بتعدي على فتيات بدار بأيتام يمتلكها. أطباء نفسيون تؤكد معاناة الفتيات من اضطراب سلوكي ونفسي وتعرضهن للتحرش في الدار. الفتيات تؤكد أن المتهم اصطحبنا لفيلته بالساحل الشمالي لمدة أسبوع وطلبوا مننا أفعال مخلة. النيابة العامة طلبت تحريات الشرطة حول الواقعة والتي أكدت صحة ارتكاب المتهم الجريمة وأشارت لأسماء فتيات آخريات مجني عليهن. المتهم يواجه اتهامات الاتجار في البشر وهتك عرض فتيات بالقوة والتهديد. محمد الأمين هتك عرض 7 فتيات أطفال بدار أيتام بالقوة والتهديد. رئيس صفحة أطفال مفقودين قدم تسجيلا يؤكد معاناة الفتيات وتعرضهن للتحرش في الدار. النيابة تحيل المتهم للمحاكمة الجنائية وتحدد جلسة الأحد المقبل لمحاكمة المتهم. النيابة تستند لأقوال 13 شاهدا وتقارير القومي للطفولة والبحث الاجتماعي. النيابة استندت في قرار الإحالة لتقارير الطب الشرعي والبحث الاجتماعي والأمومة والطفولة. وأنا عن نفسي وذاتي أشعر بالخجل حين أتحدث عن هذا الموضوع بالألفاظ المسيئة التي أساء بها إلى مصر هذا الشخص الدنيء الذي استغل يتامة الأطفال الأبرياء
حقا إنه إنسان بلا مشاعر بلا قلب، لا أقول بلا دين، لأنه شخص يعز علينا ديننا، وهو الدين الذي هم إخوتنا المسلمين الذين يعزون علينا في هذه البلد القيمة التي يرأسها رئيسا حكيما الرئيس عبد الفتاح السيسي، ويرأسنا كمسيحيين البابا تودروس بابا بطريرك الكرازة المرقسية. وندعو من الله أن يجعل مصر دائما في العلو وفي النمو دائما وفي أعلى سمو دائما في بين جميع البلاد الدول العربية والدول الأوروبية. وندعو من الله أن يحفظنا في هذا اليوم المبارك. أحبائي وأعزائي، لكم مني كل الحب والتقدير، وسلام الرب يكون معكم، آمين. لا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير. سلام، وأكمل معكم مواضيع أخرى، وهو موضوع شيق آخر.